فضيلة الشيخ وفقكم الله، هذا سائل يقول: إذا أطلع النخل وبدأ صلاح الثمر فإن بعض المزارعين يقومون بوضع أكياس على الثمر لكي لا تأكله العصافير، فهل يجوز ذلك أم هو حق لهذه الطيور؟ يجوز يحفظ ماله، يجوز أنه يحفظ ماله، فيضع على القنوان شيء يحفظها. نعم. والعصافير تلقى غيره تروح ترزق الله. نعم.